ما يقبل الناس تشيطن ما بين الموريتانيين والمغاربه. يا الاخ ونحن عبد. قضية خوا الظلم خوا. التحكيمي. يا الاخ نحن عبد، أنا اخوه للجميع. معليش معليش، اخوة الجميع. يا اخ عبدو، انا عندي سؤال ليك، ما رايك في الثورة الجزائريه؟ الثورة الجزائرية أنا نحترمها، نحترم نضال الشعب الجزائري في تحرير نفسه، كما نحترم مالي الشهداء دولتي اللي ناضلوا باش تتحرر موريتان. ما ما انت معترف، انت معترف بالثورة الجزائريه. يا وسيم، يا وسيم. دقيقة بك دكتور شكري، شكري، دقيقة بك شكري. انت يا وسيم عبدو، عبدو. انت يا عبدو. بل انا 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 شكري، يرحم والديك، نوصل الفكرة تاعي. مش عن الشك ولا فهمتني؟ دكتور شكري، خليني نوصل الفكرة تاعي. عبدو، انت معترف بالثورة الجزائرية ومعترف بالشهداء والمجاهدين. صحيح والله. صحيح معترف، مالا كي يصعدوا عندك المراركه ويطعنوا في الثورة ويقول لك لا ثورة والدوله؟ واجهوا الحجة بالحجة انتم، فما انا كيف يطعن عين وقاب من كيف نواجهوا الطرفين. الحجة بالحجه؟ كيف لا، كيف هم عندهم الحجة بالحجة؟ افكار، هم عندهم افكار واراء يعبروا عنها، وانتم كيف تطالبوهم بمعلومات اللي عندكم. اللي يسب الشهداء؟ انا ما يسب، لا لا لا، انا ما يسب عندي شهداء. ما هانوهمش الشهداء. ما يهان عندي، لا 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 لا. ما تهانوش. غلطة. يا عبدو، يا عبدو، فيديوهات يا مسجلين يا عبدو، فيديوهات مسجلين. سمعني سمعني سمعني. وسيم، مرة طلع عندك هذاك الحمار يقعد مع اسعد الشرعي لابس نويطرات، يهدر على الجزائر في واحد الكلام ويقول علينا احنا ناكلوا لحم الحمير، ويقول علينا كذا ويقول علينا، وانت سكت له، فهمتني؟ alors que ما كانش اوسخ، وانا ما حبيتش نجبد له على الوسخ الموجود في بعض المدن المغربيه، ما حبيتش نهضرها باش ما نطيحش ما نجيش اخواني المغاربة الحقيقيين. سمحت له باش يسب الجزائريين في ال live نتاعك، ناس وسخه. كيما انا نصيحة نقولها لك السي مغربي هون، مغربي اسمه محمد، طلعوه يرد عليكم. انا ماني مغربي، انا محايد. لا، نرد على اخي، نرد على اخي عبدو. مغربي مكان. غير نظموا لنا ال live، نظموا لنا ال live، الله يرحم بكم. صاحب البيت نظم لنا ال live، انا نرد عليه. انا كجزائري مانيش معترف بلي كاينه دولة اسمها المغرب. شغلك. ما نروحوش لهذا المستوى، لا، ما نروحوش لهذا المستوى وندخلوا في بعضنا، ما نقيسوش بعضنا رجاء. انا OK، اتعطيونا الكلمة ولا لا؟ بيتي يا عبدو. شكري شكري، من الصباح وانت تهضر بوحدك، خليني نرد عليك. من الصباح وانت تهضر لوحدك. رجاء، انا ما دقيقة برك، دقيقة برك، من الصباح وانت، دقيقة برك، دقيقة برك، خليني نرد على المغالطات اللي دوزتي، OK؟ وما تقاطعنيش الله يرحم بك. اول حاجه، السلام عليكم وتحياتي للجميع. وعليكم السلام. الاخوان والاخوات، الله يكبر بكم. وهاد الناس، لان شفت الناس ديال الجزائر، سبحان الله، كرة القدم يجعلوا منا كانها حرب عالميه. الاخ الموريتاني يقول لك احنا ما تعرضنا للظلم وما كان نامنوش بواحد الحاجة سميتها كل شيء متعدي علينا، كل شيء بغينا نخسروا كل شيء. والاخر والجزائري ضروري خصو يدخل القجع ويدخل المؤامرة ونظريه رضوان رضوان. المؤامره. خويا، دقيقة برك. اسمح لي، اسمح لي وسيم، قلت لك حتى واحد ما يقاطعني. اسمح لي الله يرضي عليك، نكمل الكلمة ديالي، خذ الكلمه، OK. اول حاجه، هاد نظرية المؤامرة واش ما بغات تساليش عندكم؟ الكولاسه، الجوساسه، القجع. شوف، القجع وهو في الاتحادية الافريقية وعطاتو الاتحادية الافريقية عقوبه، شكون اللي عطاها له؟ الاتحادية الافريقيه، يعني كاينين مؤسسات. القجع وهو في الاتحاد الافريقي، الحسنيه لعبت مع الزمالك المصري والكره دخلات على الزمالك المصري وما تعادش في التلفزيون المصري، يعني هدف محقق، ولا بكى ولا شكا ولا حتى حاجه، اخطاء تحكيميه وسالينا. يعني انا ملي كنشوف هاد المباريات دابا وكنلاحظ الاخطاء التحكيميه ممكن تكون، ولكن هاد الهاله، لانكم انتم علاش مندافعين دائما؟ لانني غادي ندخل البلاد، الجوساسه، الكولاسه، القجع، ندوز للشروق، الجوساسه، الكولاسه، القجع، ندوز لاي تلفزيون، الجوساسه. واش ما بغيتوش تخرجوا من هذا الشيء هذا؟ راه شوف، بالنسبة للاتحاد الافريقي راه مؤسسة وكل الموظفين فيها تقريبا 1000 موظف، كل موظفين عندهم الخدمة ديالهم. راه ماشي القجع هو. اسمح لي شكري، اسمح لي شكري، اسمح لي نكمل. اسمح لي شكري، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. تعلموا غير الاداب اصاحبي، من الصباح وانت تهضر. تعلموا غير الاداب اصاحبي، تعلموا غير الاداب اصاحبي. خليني نكمل، غير نكمل ونعطيك، غير نكمل ونعطيك. خويا اصبر دقيقة، اصبر اصبر. اصبر دقيقه، اصبر دقيقه، اصبر دقيقه، اصبر دقيقه، اصبر دقيقه، الله يرضى عليك. طيب، هاد نظرية المؤامرة حيدوها شوية من دماغكم، حيدوا شويه. راه مجرد كره القدم فيها رابح وخاسر. اسمح لي الله يرضى عليك، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. الفساد كان. دابا الخدمة اللي غادية دابا، وملي جا، اسمعني، اسمعني الله يرضى عليك، اسمعني. وملي جا موتسيبي، ان شوف شوف، ان كل شيء واضح. غادي نرجع لك على المسالة ديال اسكوبار. لا، اسمح لي، اسمح لي، نرجع لك مسالة اسكوبار اللي دوزتي. بلاتي بلاتي، دوز لك على التحكيم هذه نتاع الدورة هذه ما شفتهاش. اسمح لي الله يرضي عليك، خليني نكمل لك المغالطة اللي دوزتي. شفتها ولا ما ديال شفتهاش؟ اسكوبار. لا، اسمح لي، اسمح لي، ندوز لك ديال اسكوبار. اسمح لي، اسمح لي. تجار المخدرات او المسالة المخدرات او هذه المسالة اللي ذكرت عليها ديال اسكوبار، اننا حنا بحال صورتي القجع كياخذ، كيبيع المخدرات، كيهز الفلوس كيديها للكاف. واش هذا الشيء زعما ياخذوا خليونا في كرة يستوعبوا؟ خلونا في كرة القدم. لا، في كرة القدم داكشي اللي قال، واش هادشي يستوعبوا العقل زعما؟ يعني القجع، دير ال mute خلق الله، خليني نكمل اصاحبي. واش نتوما حتى بنادم ما يتحاورش معاكم؟ باش مطلع على الملف الصحفي نتاع تورط القجع في الفساد نتاع اموال المخدرات، تقول لي مانيش مطلع، مانيش مطلع. بلاتي، انا جايك، انا جايك. هذوك اصبر، صحافات اصبر. هذوك صحافات نتاع صفحات نتاعكم. اصبر. نتاعكم. اصبر. ماشي ديالنا. اصبر اصبر الله يرضي عليك، اصبر اصبر اصبر. خليني نكمل. مغاربة. خليني نكمل. مغاربة. اصبر وخليني واش السي شنو سميتو هو كاع وشكري، صبر الله يرضي عليك. المشكل تكم خرجوا داك خارج الصندوق شويه، بعدوا شوية على الاعلام ديالكم. دير VPN وشوف الاعلام الغربي وشوف الاعلام الفرنسي وشوف يعني خرجوا شويه. تكذب على روحك. مشكلتك يا سي رضوان انك تكذب على روحك يا سي رضوان. غير بلاتي، غير انا جايك، انا جايك. انا نكذب على روحي؟ غير صبر، غير صبر. وانت اول من يعتاش على اعلام العياش الكاذب. غير بلاتي، غير بلاتي، غير بلاتي، انا غير بلاتي واصبر نكمل الكلمة ديالي. خليني نكمل الكلمة ديالي، نكمل الكلمة الغلطة اللي دوزتي. يا ترد، ملي تجيك الكلمة رد، ملي تجيك الكلمة رد، ملي تجيك الكلمة رد، ملي تجيك الكلمة رد. واش نتوما ما كتفهموش؟ واش فيكم الدودة صاحبي؟ المغاربة هما دايرين mute، نتوما مالكم اصاحبي؟ ملي تجيك الكلمة رد. اول حاجه، سكوبار اللي هضرتي عليه، المسالة عند القضاء واللي فتحها قضاء مغربي وكاينه عند القضاء. La CDE, c'est une firme américaine. ما تكذبش على روحك. La CDE, c'est une firme américaine. ما تكذبش على الناس. لا. ما تكذبش على الناس. انتم تحت بلاتي شكري واصبر. في المخدرات، ما تقلقش روحك. وتا غير صبر، وتا غير صبر. راه غير live هذا بحال مريحين في مقهى مجمعين حنا والاصدقاء. راه ماشي انت وزير خارجية ولا انا وزير خارجيه. غير صبر، غير صبر، غير نوضح لك، غير نوضح لك، غير نوضح لك. الله اكبر، واش فيكم الدود ناري؟ واش غتخلينا نهضروا ولا نهبطوا بحالنا؟ طيب، خلينا نكمل لك غير هذه وندوزوا الكلمة للاخوان، حتى هما كيتسناو يدوزوا الكلمة ديالهم. سيروا هكا بالنوبه وتعلموا غير النظام بعدا. ايوا، اول حاجة المساله، شوف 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 شوف، الا كنتي منظم دير ال mute بحال خوتك. ها هو المغربي الفوق، شوف ياسين هو دير ال mute، طوفان دير ال mute، دير ال mute بحال خوتك. ملي نسالي المكالمه، ملي نسالي المداخلة ديالي، غادي تدخلوا الاخوان الاخرين وتدخل حتى انت وما عندناش مشكل. اول حاجه، المسالة ديال اسكوبار كاين عند القضاء المغربي ومفتوح عند القضاء المغربي واللي مشدودين فيها مغاربة وغير مغاربه. وملي يسالي التحقيقات ويخرجوا الاحكام، القضاء المغربي قضاء مستقل، فهمتيني؟ اما اي خيلوطه وجيلوطه، نزيدك واحد الخيلوطه اللي درتوها انتم ودارها الاعلام ديالكم. ملي وقع المشكل ديال طنجه، رجعوا واليهودي بغى يدي لهم ارضهم. ملي حكمت، واخا هذاك ماشي يهودي غير مغربي، لقيت اللي حكمت المحكمة لدوك الناس انهم يبقوا في ارضهم، ما دوزاش الاعلام ديالكم. شفتي كيفاش كيلعبوا بكم؟ تفضلوا الاخوان. شوف بلاتي شكري، بلاتي بلاتي بلاتي، قيد تسجل عندك، تسجل عندك. من الاداب والاحترام اننا نسمعوا لهاد الناس، نسمعوا لياسين ونسمعوا الطوفان ونسمعوا لكم. كمل هضرتك. تفضل. كمل. الاخوان. كمل هضرتك، ماشي مشكل. تفضل. الاخوة اللي عنده الكلمة يتفضل، ما بغيتش نحتكر الكلمه. رضوان، خليني نرد عليك انا خير، راني رايح خطره ما باش نروح نتغدى على روحي انا. اسمح لي دقيقة برك. يسمى انت كي جاك يسمى انت حنا انفجرنا في اللحظة نتاع المحاكمة نتاع الناس اللي قالوا لهم اخرجوا. للاسف الشديد، اذا تحب تتبع، تبع الاعلام، ماشي اللي قاعد في وسط العياشه ومغطيه الملك نتاعك. تبع الاعلام المغربي المستقل الحر، تبع، نعطيك اسماء تاع رجال، فهمتني؟ ونهار اللي داروا لكم هذيك القضيه، انا اول من تحدث على انه هناك حق النقض، وانا كنت متاكد على انه سيعاد للمغاربة حقهم في تلك الارض، لانه علاه؟ الفضائح نتاع التورط la compagnie نتاع les pro-sionistes خرجت لبرا، فهمتني؟ لذلك تم التبريد حتى اثناء المسيرة نتاع ضد التطبيع، تم التبريد بها لانه الامور رجعت تغلي في المغرب، فهمتني؟ والمراركه مساكن عاودوا استرجعوا حقهم. ماهوش قضية انه تحدثنا على ذاك الامر ومن بعد سكتنا نهار اللي رجع لكم حقكم، parce que on connaît tous الامور هذه. شوف، المشكلة فيك انك تبرد على روحك كما تحب انت ب la version اللي تحب توصلها. اما التحقيق تاع المخدرات مش قضية استقلال القضاء المغربي، لانه الاستقلال تاع القضاء المغربي يكون عينه يحقق او عنده 60 سنه، وهي المخدرات تشكل اساس الاقتصاد المغربي بمعدل تقريبا ما بين 30 و 40 مليار دولار في المخدرات، وكلكم متواطئين من الكبير للصغير، كلكم متواطئين في اغراق العالم بالمخدرات، وحتى صار المغرب هو المصدر الاول. عندي غير ما تنساش خالد تبون، غير ما تنساش خالد تبون. قلت لي ما تقطعش. ما تنساش خالد تبون. خليني نجاوبك راني رايح، خليني نجاوبك راني رايح، بركة ما تلعبها، بركة ما تلعبها. قالوا تبون ما تبون. شوف شوف شوف، هكا العقليه بحال هكا، هو يهرب دابا، غيهرب هو غيهرب. جاتكم une firme américaine، لانه بلغ السيد الزبا، c'est la CDE هي اللي راهي تحقق، والقاضي المغربي يخضع الى القرارات الدولية للتحقيق في هذه اسمعني خويا. تاع المخدرات. فكر لا تلعبها تقول لي القضاء المغربي المستقل، ما عندكم حتى مؤسسة مستقلة في المغرب. ونجيب لك حوارات نتاع مسؤولين مغاربة حتى في اعلى مناصب يقول، يضحكوا كي قالوا لهم الاستقلاليه، قال لهم واش من استقلاليه؟ كلش رايح للعياشه ورايح للمملكه، رايح للملك. وش اسمع اسمع، ما تجيبش المغاربة على فمك يا سي رضوان، سي رضوان، كاين واحد الحكاية. بلاش ما تعايروش، بلاش، خليه خليه، بلا ما تعايروش. الدري، شوف، عبد الفاتح راه يهدر على المنتخب موريتانيا، راه لعب، غادي يلعب على 9، راه فاتح live باش المهم راه يدوي على المنتخب ديالهم موريتانيا، وانتم طلعوا ديروا. ودي صافي، هرب هرب. شو ما صاحبي. هرب هرب. لا صاحبي، شوف، ويطلع ال live على الدري مسكين. لا، ما عندهاش مشكل، تفضل. شوف خويا، مول ال live ما هضرش، ما سمعت كاع صوتو. خويا، ال live ديالك، دير اللي عجبك، هبطنا ولا طلعنا. انا اول واحد طلعت معاه في ال live قبيله، هو الاول، راه عارف وصح. رضوان. خويا، الموضوع اللي بغيتي نهضروا مع خويا، ما كاينش مشكل. رضوان رضوان. لا، هو بس دوا واحد الهضرة شكري، قال باللي الظلم التحكيمي، كان ظلم تحكيمي، ولكن ما يدخلش لقجع، لقجع شنو دخلو؟ يا رضوان يا رضوان. يا ودي، والله ما يسالي، وسمعتك راه ما يساليش اصاحبي. راه شوف شوف، نقول لك واحد القضيه. ياسين، كتهضر، الا كنت كتهضر صوتك. رضوان، انا ما فهمت شيء، شنو المشكلة بينكم؟ والله ما فهمت شيء انا. لا والله ما كاين حتى مشكله، هذا كطلع راه يدير في الفتنة وصافي. أنا كنت نحتسب اخوتنا الجزائريين وخوتنا المغاربة اخوان. لا والله خوت، والله خوت، غير كاينين شي فئة ما يحبوش يحبوا يديروا فتنه. طلع عبدو، طلع. لا، غير باش نعطيك واحد النقطة اخويا العزيز. شوف شوف شنو نقول لك، والله الا كنعرف الناس الجزائريين من اطيب خلق الله. والله. حنا غير نوضحوا، غير بلاتي نكمل هذه الفكره، الله يستر عليك. شوف شوف، هذه المنطقة كلها راه اخوان، ما غاديش نزيدوا ما نقصوا، ولكن كاينين بعض الناس الغالب الله مغيبين ولا مدفوعين ولا سميتو، خصنا نردوا عليهم. شوف، راه عبدو قال لك طلعني، طلع عبدو، فهمتيني؟ هو اسمع اسمع، دابا هو الكره ما الكره غير كره، ما فيها لا فتنة لا والو. حنا دابا انا طلعت مع الدري، قلت له الله يوفقكم، انا جيت معاهم، ما قلت حتى عيب. انا اللحظة الاولى اللي شفت دكتور شكري طالب قلت له عنه لا يسيس البث، انا عارف عنه لا يمشي شور السياسة والمشاكل. انا ريت صاحب البث كان يتكلم عن المباريات الليلة ما بين موريتانيا والجزائر، وطلعت في guest وشفت ذاك شكري، شكري نعرفه دائما يتكلم عن المغرب والسياسه. جيت فاهم انه لا يتحول الى الهجوم، الى يحول البث الى بث هجومي على لا. اتجاه. دابا عبد الفاتح كان حال live يدوي على المباراة اللي راح تكون بلاتي على 9. لا، نعم. بين موريتانيا والجزائر. وطلعوا معاه شي دراري جزائري، يعني ما كانوا يقولوا والو، من طلع هذا خربق البث كامل. هذا قبل ما يطلع انا قلت له عنه لا يسيس البث. انا شفته طالب كاتب تعليق، انا نعرفه هو يدير بثوث بين خلافات ما بين المغرب والجزائر، وعرفت انه قاعد يسيس البث وسيسو كيما نجح. نجاح. سي عبدو، انا بدا نعطي واحد القراءة ديالي، واخا ان المنتخب الموريتاني يعني ما ماشي كما تقولوا نتوما، ولكن جوج المقابلات زعما المستوى، يعني ولو ان جوج هزائم، ولكن يعني منتخب تفرجنا زعما منتخب في المستوى، يعني من ناحية اللاعب، من ناحية الاخلاق، من ناحية اي حاجه، يعني منتخب في المستوى، ولو انه يعني للامانة يعني منتخب موريتانيا ما مطلب منه شيء، يعني مثلا الجزائر عندها تاريخ في كره القدم، المغرب، مصر، كذا، ولكن زعما منتخب موريتانيا كان في المستوى ونتمنى له التوفيق. هذه قراءتي لهذا المنتخب. انا نتوقع ان شاء الله نتائج مباراة تكون 1-0 لموريتانيا ان شاء الله. هي دائما المنتخب الموريتاني يفاجئنا. نحن نتذكر كأس العرب، هزمتنا تونس 5-0، وتونس هزمت سوريا، وفي الاقصاء موريتانيا هزمت سوريا اللي هزمت تونس. بالتوفيق. إحنا بجوج. بالتوفيق خويا عبدو. ان شاء الله. النصر اليوم. المهم انا غير طلعت نقول لكم، يعني ما سمعت داك شكري كيجبد السياسة وصافي طلعتوا. المهم خليكم الدراري. السياسة اللي كتطلع ال live، غير بدات السياسة وصل ال live 200. طلع واحد الاخ سميتو صفوان، سميتك واش باقي غير طالب guest، صفوان الصحراوي، صفوان الصحراوي. صافي انا نخليكم، بسلامه. تحياتي اخي، تحياتي. يلا. اليوم مباراة رضوان. اخي. اليوم مباراة. الصوت بعيد اخي، ما كنسمع. رضوان، شو تتوقع النتيجة اليوم؟ تتوقع تكون كم؟ النتيجة، أنا للأمانة كنتمنى الفوز المنتخب الموريتاني، ولكن النتيجة التوقع ديالي والمنطقي أنها تكون إما التعادل ولا هزيمة المنتخب الموريتاني. أنا نتمنى أنه يفوز، ولكن الحقيقة هي هذه، لأن المنتخب الجزائري عنده تجربة ومنتخب قوي، يعني باش للأمانة يعني. ولو ان المنتخب الموريتاني يقدر يفاجئ، يعني مع اللاعب ديالو يقدر يفاجئك في اي لحظه، المهم تبقى كره القدم. اللي غايب اليوم نغلبوهم. اتمنى. بإذن الله نغلبوهم ويجيو نعدلوا ذا هون ناديكم. اتمنى. من حقي، كاين المشكل. حقك، تمنى لا روح، شكون اللي سالك؟ انا بنتمنى معك. يوسف، وين المشكل؟ طيب بغيت ترجعوها، راه غير كره، هذه كره القدم. انت بغيت ترجعها، انت بغيت ترجعها، واحد مش حاب يرجعها، انت حاب ترجعها، انت راك حاب ترجعها، قول انا راني حاب نرجعها، ما تقولش حابين ترجعوها. سبحان من خلقكم. سبحان من خلقك انت فعلا، وسبحان من خلقنا خلق، سبحان من خلق الجميع، سبحان الله العظيم من خلق الجميع. الله اكبر. تفضل تفضل، شنو اعطينا الراي ديالك في المقابله، كيفاش غتكون؟ تفضل. المقابلة تاع اليوم تاع الجزائر مع موريتانيا. تفضل. تاع الجزائر مع موريتانيا. الجزائر يا oui. ان شاء الله تفوت في روح رياضي، ان شاء الله تفوت في روح رياضية عالية، ان شاء الله إن شاء تكون الله. مقابله جميلة. ان شاء الله. هذا هو التمني. رضوان انا نسقسيك خويا رضوان. مرحبا اخويا وسيم، تفضل. والله دوختني، قلت له نتمنى الفوز لموريتانيا. اه oui. لا لا. وعلاه؟ شو نقول les Algériens هنا احنا انايا واحد من الناس، انا جزائري، والله تمنى فوز المنتخب المغربي برالي. بلاتي انا نجاوبك وسيم، انا نجاوبك. شوف المقابلات اللي دازوا. oui بلاتي. المغرب الله يبارك. نجاوبك. أصبر، قلت لك المغرب الله يبارك يلعب بالو مليح. الله يكبر بك. شوف خويا وسيم، شوف انا المقابلات اللي دازوا شجعت الجزائر، ياك؟ بلاتي بلاتي. تكذب. ولكن موريتانيا الا لعبت مع المغرب نشجع موريتانيا. لا. هكذاك كنحب موريتانيا، اخلاق، اداب، كيف ما جيتي. يا خويا واش راح نقول لك انا، هذا من حقك. انا حر، انا من حقي، انا حر. خلاص. انا الله فاني انا خويا من اليوم. ها. انا قلت لك اخويا رضوان من اليوم كنت تلعب المغرب مع والو و supporter والو. شغلك هذاك، هذا من حقك، هي وجهة نظر. هذا فاني من حقي. من حقك، وين المشكل؟ لا انا نشجع الجزائر، الجزائر تلعب مع الافارقة نشجعها، تلعب مع اي دولة نشجعها، ولكن تلعب مع موريتانيا نشجع موريتانيا. خلاص هذا يتبع موريتانيا. وقتها تتوقع النتيجة تكون؟ نعم. قداه تتوقع النتيجة تكون؟ نتمنى. لا غير كنتمنى اما النتيجة تكون اما التعادل ولا هزيمة المنتخب الموريتاني، تربح الجزائر ولا يتعادل. ويتمنى. هذا منطقي منطقي، هذا منطقي، ولكن انا نتوقع النتيجة تاع المنتخب المغربي غدوه، نتوقعها راح تكون 3-0 للمنتخب المغربي. ان شاء الله بربي. هذا التوقع تاعي انا. ان شاء الله بربي، ولكن كنتمنى المغرب يخسر ان شاء الله. لا يخسر. الا ما داو هذا العام يداو العام الجاي، راهم غادي، راه خدامين ما شاء الله، راهم خدامين. كانوا شوف المنتخب الموريتاني كان ما كيتاهلش كاع، دابا ولينا كنشوفوه في الادوار النهائيه، هذا شيء ايجابي. بصح رضوان على بالك باللي la coupe هذه راح فيها équipe ما تتوقعهاش خلاص، تتوقعهاش. ايوا هذه هي كره القدم. تديها موريتانيا ان شاء الله. يعني الاستوائيه. ان شاء الله. يا موريتانيا اليوم، يا موريتانيا اليوم تروح ما تزايرش بينا. لا لا، التمنية تاع المروكي خونا مسكين هاك باغي خونا المروكي التمنية تاعو، انا ماذا بيا يحقق الامنية تاعو اسيدي. ماذا بينا يحققها، بصح محال. ولكن المقابلات كتوقع شوف كنتوقع واحد المقابلة تكون في المستوى، يعني يكون ماتش زوين. النتيجة قداه؟ 2-0، 1-0، قداه؟ لا لا، تقدر تكون 3-2، 3-2-1، شي حاجة هكا. المهم موريتانيا غيسجلوا. انا نقول لك بالتشكيله هذه اللي راح يدخل فيها بالماضي، راح نقول لك النتيجة تكون عريضة جدا. انا نشوفوا شحال تقريبا. كون بصح بشرط كون يدخل عموره، بونجاح، يدخل l'équipe هذه اللي راهي باينه. الله يسهل على الجميع. هذه كتبقى، شوف، في الاول والاخير كتبقى كره القدم، كتبقى رياضه، كتبقى روح رياضيه، كتبقى احترام الناس، كتبقى احترام الخصم، وهذا هو الشيء هو المهم، فهمتيني؟ واحد الفرجه، الانسان كيتفرج، هذا هو المهم. تبقى امنية في المغاربه. بطبيعة الحال، وشنو الا ما كاين امنية ما كاين والو. راه شوف اللذة ديال كره القدم هي هذه. هي اللي يلعب مليح. فهمناك فهمناك، الله يعطيك الصحه، كان ناس ملاح حتى. الحمد لله الحمد لله ملي فهمتيني، اللهم لك الحمد ملي فهمتيني. انت هايل، انت هايل. اللي فهمتيني، الحمد لله. هما والله طيبين. انا تبع ابن ناس ملاح باينة وزي كذا. هما كانوا طيبين. يا خويا يا خويا. بس انا ما فهمتش هذاك تاعنا احنا، هذاك شكري اللي كان هنا والله، وهذاك تاع موريتانيا، راهم سياسيين سياسيين فوق الحق خويا. عادي عادي، شوف. سياسيين عاودي. عادي، اش من سياسيين انت؟ اللي ناس تاع مساكين شاري تليفونات. احنا هنايا. واحد السلام عليكم. لا لا، ما عندهم ما دخلنا في السياسه. وعليكم السلام. خلونا نسمعوا هذا السيد اللي طلع، الله يرضي عليكم. تفضل خويا. تفضل تفضل. تبارك الله عليكم، وكنتمنى هذا ال live هذا يمشي بهذا الرقي وبهذا ال calme وبهذا الهدوء، بعيدا عن السياسة وبعيدا عن الخزعبلات، القيل والقال. والله العظيم من قلبي مغربي، وكنحب الشعب الموريتاني وكنحب الشعب الجزائري، ولكن هذه المرة بدون نقاش بغيت موريتانيا ان شاء الله تاهل بشي 3-1 ضد الجزائر. والله العظيم من قلبي، واسمحوا لي اخوتي الجزائريين، قلبي وما بغى. علاش؟ عارف ال jeu ديال افريقيا كتوالمها موريتانيا. لا لا، نسمعوا لك انا. والله موريتانيا حتى تخلق المفاجاه، صدقوني. نسمعوا لك، تفضل خويا. موريتانيا ان شاء الله غادي تخلق المفاجاه، وكنتمنى تخلق المفاجاة وتخرج ان شاء الله ب3-1 وتأهل باذن الله، اول مرة في التاريخ ديال موريتانيا. وان شاء الله من هذا المنبر خوتي المغاربة دعموا اخواننا الموريتانيين، اول مرة مساكن كيتاهلوا، وبغيناهم يوصلوا بعاد ان شاء الله ويخدموا على هذا الفريق هذا. واخا حتى الا قدر الله وما تاهلوش يبقاو مجموعين. علاش؟ افريقيا كتبغي الفرقة تكون مجموعة ومنضبطه وتقبل الحرارة اللي كاينه تمايا. انتم شفتوا الفرق شحال عانت، لا المغرب ولا الجزائر. دابا الحمد لله حطونا في الوقيته ديال التسعود، يعني دابا ما كاين حتى شي حاجة اللي نقولوا عليها لا واه الصاد لا واه الزمت. ان شاء الله بالتوفيق للمنتخبات العربيه، وباذن الله كنشجعوا موريتانيا. صلوا في الجماعه، صلوا جماعه، ما تصلوش من واحد وبربي يستجيب لكم. صلوا في الجامع، صلوا في الجامع وصلوا جماعه. نور الدين، نور الدين. اسمع. نور الدين. نور الدين. اخويا نور الدين، مرحبا. صلوا جماعه. اصل صلوا جماعة في الجامع اليوم، جماعه. خويا. صلوا جماعة خويا نور الدين، خويا نور الدين، صلوا جماعة برك، ما تصلي وحدك. اشوف، انا قلت لهم موريتانيا الا لعبت مع المغرب انا نشجع موريتانيا. والله مشات، والله شوف شوف شوف، والله العظيم انا متاكد موريتانيا غادي دير المفاجاه، وعقلوا على هذا الكلام هذا اللي قلت لكم. خويا العزيز سجلات، الله يبلا يجازيك بالخير، انا قلت لك موريتانيا غادي تربح 3-1. نور الدين. oui خويا. نور الدين، نقول لك هذه ودقيقة بركه. شوف. مرحبا. شت مور الماتش بربي ان شاء الله. ان شاء الله. نعاودوا نتلاقاو هنا في هذا ال live. مرحبا. وبربي ان شاء الله تشوف الجزائر رابحه 4-0، ولا دخل لنا عوار ودخل لنا عموره، راح تشوف النتيجة ثقيلة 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 جدا. دابا بالله عليك واش حقرتي موريتانيا ولا؟ السلام عليكم. ما حقرتش موريتانيا، احنا كون ندخل بالتشكيلات اللي لعبنا فيها الماتش تاع بوركينا فاسو والماتش تاع انغولا. واش يعني قلت لك رايحين بالك. واش يكون يبدل التشكيله، يدخل عوار، يدخل عموره، يدخل ادم والناس، راح نربحوا بنتيجة عريضة جدا. وانا نقول لك حاجة، والله العظيم الا متبع التربصات ديال الفريقين بجوج، لكن الفريق ديال موريتانيا هذه 3 سنين ولا 4 سنين هو يخدم نفس المجموعة وعندهم تكتيك خطير. انت مازال ما عرفتيش المفاجاة اللي غادي دير ان شاء الله موريتانيا، وعقل على هذه الكلمة ان شاء الله مور ال live. غير اسمع غير اسمع. دقيقة دقيقة، وانا نقول لك حاجة اخويا. قول اخويا، انا كنسمع. نقول لك حاجة، انت يا راجل بغيت اختك من الخميسات ومن بعد روح هضر على الجزائر. وحتى يا ابو سعيد دابا حنايا، دابا انت ماشي ديال الكره، نزل تقود بحالك، نزل اود ام حسن، نزل اود ام حسن يا بلا جلفت، نزل يا وجه اللفت، نزل. ما تنزلوش انا او تاعنا. انت كيخسر الهضرة، ما خسرش الهضرة. واش انا خسرت الهضرة؟ ما يخسرش. واش ما رضيتيش؟ واش ما رضيتيش لحقاش شجعت موريتانيا؟ موريتانيا غادي تشوف، موريتانيا غادي تربح 3-1. ولا عندك شي اشكال ارجع عندي مور ال live بلا ما تخسر الهضرة يا ولد مرتضيله. اسكت شوية. اي. يا روح ليك امك خلاص يا قال لهم روح للجزيريه ما نشوفش هنا. والله حتى ولد القحبه. والله تنيكوكم حنايا المغاربة نيكوكم. كاس افريقيا 2025 وكاس العالم 2030، اي وبقيتو غير بوحديتكم يا ولاد ام حسن. مرتديلا الكاشير الكاشير مرتديلا الجميع ام حسن عائلة ام حسن.